إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اتقوا الله يا عباد الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. أيها المؤمنون، خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. ويوم الجمعة من أعظم الأيام قدرا، وأجلها شرفا وفضلا، فقد اصطفاه الله على غيره من الأيام، واختص به أمة الإسلام. قال صلى الله عليه وسلم: أضل الله عن الجمعة من كان قبلنا، فكان لليهود يوم السبت، وكان للنصارى يوم الأحد، فجاء الله بنا فهدانا الله ليوم الجمعة. ويوم الجمعة هو عيد الأسبوع، يجتمع فيه المسلمون لصلاة الجمعة، امتثالا لقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. قال صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر. قال بعض السلف: من استقامت له جمعته استقام له سائر أسبوعه. ومن أعظم الخسران وأبلغ الحرمان التخلف عن صلاة الجمعة. قال صلى الله عليه وسلم: لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات، أو ليختمن الله على قلوبهم، ثم ليكونن من الغافلين. ولعظم هذا اليوم وشرفه فقد أقسم الله به في كتابه، والله لا يقسم إلا بعظيم. قال سبحانه: وشاهد ومشهود. قال المفسرون: الشاهد يوم الجمعة، والمعنى أنه يوم شاهد لنا أو علينا بما أودعناه من أعمال صالحة أو طالحة. فينبغي للمسلم أن يغتنم هذا اليوم بجمع الحسنات ورفع الدرجات وكثرة الدعوات. قال ابن القيم رحمه الله: إن أكثر أهل الفجور يحترمون يوم الجمعة وليلته، ويرون أن من تجرأ فيه على معاصي الله عجل الله عقوبته ولم يمهله، وهذا أمر قد استقر عندهم وعلموه بالتجارب. ومن الأعمال المؤكدة في يوم الجمعة الاغتسال والتنظف والتطيب لصلاة الجمعة. قال صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهر، ويدهن من دهنه، أو يمس من طيب بيته، ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين، ثم يصلي ما كتب له، ثم ينصت إذا تكلم الإمام، إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. ومن السنن العظيمة التبكير لصلاة الجمعة ماشيا إن أمكن. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة وقفت الملائكة على باب المسجد يكتبون الأول فالأول، فإذا خرج الإمام طووا صحوفهم ويستمعوا الذكر. وفي الحديث: من راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. وعلى قدر التبكير إلى الجمعة يكون القرب من رب العزة. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: سارعوا إلى الجمعة، فإن الله عز وجل يبرز أهل الجنة في كل جمعة في كثيب من كافور أبيض، فيكونون في القرب منه على قدر تسارعهم إلى الجمعات في الدنيا. والخطوات إلى الجمعات سنوات من الحسنات. قال صلى الله عليه وسلم: من اغتسل يوم الجمعة وغسل وبكر وابتكر ودنا واستمع وأنصت كان له بكل خطوة يخطوها أجر سنة صيامها وقيامها.
قال أبو زرعة رحمه الله: لا أعلم حديثا كثير الصواب مع قلة العمل أصح من حديث من بكر وابتكر. وقال ابن حجر الحيتمي: ليس في السنة في خبر صحيح أكثر من هذا الثواب فليتنبه له. ويوم الجمعة سيد الأيام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأنام، فللصلاة عليه في هذا اليوم مزية ليست لغيره. قال صلى الله عليه وسلم: أكثر الصلاة علي يوم الجمعة وليلة الجمعة، فمن صلى علي صلاة صلى الله عليه 10. ولما ترك المؤمنون البيع والسوق لصلاة الجمعة عوذهم الله بسوق الجمعة في الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة لسوقا يأتونها كل جمعة فتهب ريح الشمال فتحثو في وجوههم وثيابهم فيزدادون حسنا وجمالا، فيرجعون إلى أهليهم وقد ازدادوا حسنا وجمالا، فيقول لهم أهلوهم: والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا، فيقولون: وأنتم والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن يوم الجمعة فرصة لكل مسلم لكي يلم ثعث قلبه الذي تفرق في أيام الأسبوع. ومن بركة هذا اليوم ساعة الإجابة. قال صلى الله عليه وسلم: إن في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله فيها خيرا إلا أعطاه إياه. يقول ابن القيم رحمه الله: فالله جعل لأهل كل ملة يوما يتفرغون فيه للعبادة ويتخلون فيه عن أشغال الدنيا، فيوم الجمعة يوم عبادة، وهو في الأيام كشهر رمضان في الشهور، وساعة الإجابة فيه كليلة القدر في رمضان. ولهذا من صح له يوم جمعته وسلم سلم له سائر أسبوعه. فاجتهد في الدعاء في هذا اليوم، لا سيما في مواطن الإجابة كالدعاء في صلاة الجمعة وفي السجود وبين الأذان والإقامة وفي آخر ساعة بعد العصر. قال النووي رحمه الله: يستحب الإكثار من الدعاء في جميع يوم الجمعة من طلوع الفجر إلى غروب الشمس رجاء مصادفة ساعة الإجابة. ومن أرجى أوقات الإجابة آخر يوم الجمعة، لقوله صلى الله عليه وسلم: فالتمسوها آخر الساعة بعد العصر. قال ابن القيم رحمه الله: وهذه الساعة هي آخر ساعة بعد العصر يعظمها جميع أهل الملل. وكان سعيد بن جبير رحمه الله إذا صلى العصر لم يكلم أحدا حتى تغرب الشمس، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي حوزة الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.